السلام عليكم ورحمة الله. أحبائي ومتابعين الكرام، العربيات والناس اللي بتهتم بتحويل العربية من بنزين إلى غاز فكرة اتكلمت فيها قبل كده في كذا فيديو، ولكن المرة دي أنا جاي لكم بالخلاصة اللي من الآخر عشان الناس اللي بتفكر في الموضوع تعرف كل صغيرة وكبيرة وإيه الحقيقة بعد التجربة دامت لأكثر من 4 أو 5 سنوات دلوقتي. فمهم جدا نسمع ونتأكد إن احنا تابعنا الفيديو حتى النهاية عشان نقدر نوصل لهل الموضوع ده فعلا مفيد مش مفيد، هل هو ضار مش ضار. كل التجارب والخبرات بتاعت الناس حاولت اجمعها لكم ان شاء الله في الفيديو بتاع النهارده، هقولها لكم ان شاء الله في وقت قصير ومش هطول عليكم في الفيديو. نشوف الانترو ونرجع تاني. تحويل السيارات لغاز بقت موضة دلوقتي، الكل عاد بيحولها بسبب غلاء الأسعار وارتفاع البنزين في البلاد. طبعا الفكرة بدأت من الأول خالص، كانت عربيات الخاصة بالأجرة هي اللي بدأت تحول، وكانوا بيحولوا إن الغاز العربية يتحول بشكل إن الموتور أو المحرك بتاع السيارة يشتغل تماما بالغاز، وكان ده فترة من الزمن وبدأ يتحول الموضوع من إنه يبقى خاص بالغاز بس إلى إنه يبقى فيه دمج أو حقن متزامن ما بين الغاز والبنزين. الموضوع اللي تم ده عدل قوي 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 في أداء المحركات اللي هتتحول من بنزين صافي إلى بنزين وغاز. هنلاحظ إن احنا الفترة الأخيرة بقى يبقى في تطور وفي حاجات بتضاف للسيارة أو لموتور السيارة عشان تساعد في عملية التزامن في الحقن ويحافظ على الموتور من المشاكل اللي كنا بنسمع عنها دايما، اللي هي يحصل تسلخ في الشميز أو يحصل مشكلة في المحرك بسبب ارتفاع درجة حرارة الغاز وفي عمليات الحرق، لأن هو يعتبر وقود نظيف جدا للبيئة، وفي نفس الوقت بدي كفاءة عالية جدا لأن الأوكتين بتاعه مرتفع قوي، فبدي قوة أكتر في الأداء، وفي نفس الوقت بيحافظ على نظافة السيارة والمحرك. طيب ايه المشاكل اللي بتواجهنا او الحاجات العقبات اللي دايما كل الناس بتفكر قبل ما تروح تحول السيارة من بنزين لغاز؟ دايما بيبقى خايف من فكرة ان الموتور ممكن يحصل له دامج او يحصل له تلف. المشكلة دي بدأت تروح تماما من الناس اللي جربوا، وانا واحد من الناس اللي جربت. اتفاجئت ان انت بعد فترة طويلة من الاستخدام ان الموتور الحمد لله زي ما هو، ولكن في بعض النقاط اللي مهم جدا نعرفها قبل ما نحول. قبل ما تحول لازم تعرف ان انت هتخش في مشكلة كبيرة جدا اللي هي المتابعة والاستمرار في الحفاظ على الصيانة الدورية. والصيانة الدورية دي لما اقولها يبقى معناها تغيير الزيوت الخاصة بالمحرك، المية اللي هي المبرد نفسه، الحاجة الثالثة البوجيهات أو السبارك بلاجز في الموتور، وده اللي هو بيساعد على الاشتعال أو اللي هو المساعد الاشتعال اللي بيساعد في إن يتحول الغاز أو البنزين إلى طاقة تحرك السيارة. طبعا الناس لما تتنازل عن إن هي تتابع باستمرار أو تحافظ على إن يكون عملية الصيانة الدورية دي باستمرار بشكل دوري، طبعا هيقلل من كفاءة الموتور وممكن تلاقي مشاكل كبيرة بعد كده بسبب ارتفاع درجة الحرارة اللي بتحصل جوه الموتور. فطبعا لو ما عملتش الصيانة الدورية ممكن تعمل تلف للجوانات الخاصة بالمحرك او الطبات بتاعت المية والزيت والحاجات اللي موجودة اللي فيها جلب او جوانات، فبالتالي هتتأثر من الحرارة المرتفعة لانك اهملت تغيير الزيت او اختيار نوع الزيت المناسب للحرارة المرتفعة. الحاجة التانية المية، ما ينفعش استخدم المية العادية، لازم مية من اللي هي بتبرد اللي هي المية الخضراء او البنية، فده هيساعد جدا في ان انت تحافظ على ان درجة الحرارة داخل الموتور تكون معتدلة. الحاجة الثالثة البوجيهات، لان بتتأثر بسبب استخدام الغاز فلازم بتتلف بسرعة، فلازم نغيرها باستمرار عشان عملية الحرق تكون سليمة. المهم ان احنا برضو نتابع بشكل دوري، ان احنا نروح شركة الغاز نطلب منهم ان هم يعدلوا عمليات الحرق وانتظام الحرق داخل الموتور، وده بيبقى باللابتوب بتاع الصيانة بيدخل بيه على المكن عندك او على العربية، ويبدأ يبقى جنبك اللي هو الفني او المهندس يطلب منك ان انت تطلع بالعربية ويشغل المكيف، او يطلب منك ان انت تجري بسرعة او تخفف او ترجع لورا او تكون نازل من منحدر عشان يشوف كفاءة العربية في كل الحالات. وبرضو مهم جدا تجرب ده كله وتسمع صوت العربية، هل
هل صوتها بقى هادي ولا لا قبل ما تسيب مركز الصيانة. التكلفة والتوفير قد ايه؟ التكلفة طبعا في الفترة دي زادت شوية عن الأول، تقريبا في حدود ال 11,000 جنيه. طبعا ده داخل مصر، معرفش في البلاد التانية ايه. طبعا أنا وصلني رسائل كتير جدا من أصدقائنا في العراق والجزائر وليبيا واليمن، كل دول قالوا إن احنا غيرنا من بنزين لغاز والوضع جدا آمن عندهم، وبقى لهم فترة كبيرة جدا قبل مصر يعني، فالوضع جدا ممتاز. التوفير بتوفر كم كبير جدا من المصاريف الخاصة بالبنزين، لأن استهلاك البنزين بقى عالي جدا، واستهلاك البنزين برضو في القيمة بتاعته بقت مرتفعة. فجيت احسبها على مدار السنة، لقيت ان انا موفر قيمة موتور واثنين وثلاثة. فلو حصل حتى دامج للموتور او حصل مشكلة في الموتور، توفيرك للبنزين على مدار السنة واثنين وثلاثة اكتر من قيمة الموتور بمراحل. فالتوفير عالي جدا. انا نصيحتي بالنسبة للناس اللي بتستخدم العربية بشكل مستمر هي دي اللي تحول. اما الناس اللي مش بتستخدم العربية بشكل مستمر وراكنة العربية يا دوب تطلع مشوار او تطلع تشتري حاجة وترجع، مش حد دوري بيروح شغل ويجي يوميا او عنده مشاوير او عامل عربيته مثلا بيزنس زي اوبر وزي الاجرة وزي الناس اللي بيسافروا ما بين المحافظات، هم دول اللي يحولوا العربية، لأن بيستهلكوا كم كبير جدا من البنزين. فده بالنسبة لهم رائع رائع رائع. طيب هل في بعد كده مشاكل تقابلك؟ ممكن يحصل بإهمالك او ان انت ما تستخدمش زي ما قلت كده الصيانة الدورية، او ان انت تتابع تروح لمركز الصيانة عشان تحافظ على محرك السيارة، فيحصل عندك تلف لبعض الحاجات. ما تهملش ابدا اي تغير في صوت الموتور، دايما تعمل صيانة دورية، دايما تحافظ على ان البنزين اللي بتستخدمه يكون نظيف، فده هيحصل حماية للسيارة، وبرضه في نفس الوقت هيوفر لك جزء كبير جدا من المال. الموضوع بياخد وقت قد ايه زي ما قلت في الفيديوهات اللي قبل كده، وهسيب لكم لينك دلوقتي للفيديو اللي عندي اللي ناس كتير جدا تفاعلت عليه. الفيديو ده موضح فيه ان انا فعلا أتميت عملية التحويل في حدود 6 ساعات. طبعا بتروح لأقرب مركز تحويل غاز، وطبعا الشركات في مصر مجموعة كبيرة من الشركات، ولكن أنا عندي مثلا بقول جاستك وكار جاز، دول شركتين اللي مضمونين في مصر أو اللي هم عليهم الشغل الكتير. فنروح نقدم الطلب بتاعنا. في نوعين من الطلبات بتتقدم، يا إما أدفع كاش وعلى طول يحولوا لي، أو بنظام القسط. يعني لو أنت مش معاك كاش ممكن تدفع بنظام القسط. ونظام القسط طبعا بيطلب منك بعض الأوراق زي إثبات الهوية بتاعتك، البطاقة، السكن، فاتورة المية والكهرباء والغاز. كل الحاجات دي بتقدمها تكون باسمك، او ان انت تكون مثلا ساكن مع حد قريبك فتقدم الورق الخاص بيه يدعمك يعني، وفي نفس الوقت هيدي لك التحويل ده بسهولة جدا. طيب هل على المدى الطويل لقيت مشاكل في التحويل؟ اقول لكم بكل صراحة، بعد استخدام ل4 سنوات مفيش مشاكل خالص في عزم العربية، مفيش مشاكل في الموتور. ولكن حصل عندي حاجة شوية ممكن تضايق الناس، ان صوت الموتور بقى مرتفع. فممكن ده يكون في التأثير في الفترة الأخيرة بعد 4 سنوات من الاستخدام، مع اني محافظ بشكل جيد جدا على الصيانة الدورية. فده محتاج ان انا اعمل تشيك اب بالكمبيوتر على الموتور واشوف اداؤه بقى عامل ازاي. في اللحظه دي ممكن ارفع لكم فيديو لو انتوا حبيتوا ان انا اعمل ده بالفعل، اعمل تشيك اب واوريكم وصل الكفاءه بتاعت الموتور بقى كام في المية. فده هو الحاجه الوحيده اللي هتبين لي صوت ارتفاع الموتور ممكن يكون بسبب عندي ممكن رمان بلي مثلا انا اهملته، او حاجه في السيور ممكن. يعني انا بقول لكم ده اللي حصل معايا في رابع سنه، ولكن السنة الأولى والثانية والثالثة أنا ما حصلش معايا أي حاجة ممكن تخليني أقلق أو أشك إن يكون في مشكلة في العربية. بالنسبة للسفر، طبعا سفري ما بين محافظات أو إن أنا أتنقل بالسيارة ما بين بلد وبلد بقى الموضوع مش مكلف أبدا. يعني مثلا لو جينا نحسبها بالاسطوانة الكبيرة عندي بتاخد دلوقتي حوالي 16 متر مكعب. ال 16 متر مكعب دول يمشوني حوالي 220 كيلو. يعني مثلا من محافظة القاهرة لمحافظة اسكندرية، أو من القاهرة للغردقة، أو القاهرة لدمياط، كل المسافات دي
بتطلع من القاهرة بتفول العربية في حدود ال60 جنيه تقريبا، وبتوصل هناك بتستخدم من البنزين تقريبا شرطة، يعني في حدود ال50 جنيه. يعني مشوارك هيكلفك حوالي 50 جنيه غاز و50 جنيه بنزين، يعني التكلفة من 100 ل 120 جنيه تقريبا في المشوار ده، في ظل الغلاء اللي موجود. يعني أنا عشان أفول عربيتي بنزين أفولها بحوالي مثلا 350 جنيه هتخلص في المشوار ده، ولكن لما هاجي أعمل بطريقة الغاز هكلف تقريبا حوالي 100 إلى 120 جنيه. طبعا الفرق واضح جدا على المشاوير اللي موجودة. طبعا في وسط البلد أو بره البلد الاستهلاك كل واحد تقريبا قريب قوي من بعض، فبحسبها بالكيلومترات دايما بلاقي إن أنا موفر بشكل كبير جدا. لو عندكم أي استفسارات، أي حاجات تتعلق بتحويل السيارات للغاز، دايما ابعتولي على رسائل الصفحة أو على اليوتيوب، دايما هتفاعل معاكم. ولو عندي أي موضوع تحبوا تسألوني عنه تحت أمركم، وأشوفكم على خير إن شاء الله في حلقة جاية. السلام عليكم.